كيفاش غادي نستافد من هاد التعويضات اللي دارتهم لا سينيسيس؟ اول حاجه انت ما غادي دير والو، انت كمستفيد ما غادي دير والو. ما تحتاج انك تمشي دير شي ورقه كيقولوا هنا هذه تعمرها بانك فقدتي العمل، وكتمشي تعمرها وتمشي تحطها في لاسينيسيس باش انك تستافد. هذاك الشيء لا علاقه له. يعني جلس غير في دارك، انت ما غادي دير حتى حاجه، غادي تجلس غير في دارك، غادي تشد في دارك وغادي تراقب الكونت ديالك. الا كنتي مانستاليه في التليفون ديالك غادي تشوفو. بالنسبه لاسينيسيس راه كاين في لابليكاسيون ديالها، وتيليشارجيها وانستاليها ودخل الكود ودخل المعلومات ديالك، وغادي يجيك الكود عندك يومين واقيلا، وغادي تاكتيفا لك هذاك الكود، وغادي تبقى تلاحظ تمايا واش دخل لك الفلوس ولا ما دخلكش الفلوس. يعني انت خصك تبقى غير في دارك. واخا كنتمنى لكم انكم تبارطاجيو جميعا هذا الفيديو باش ان الناس اللي كتسول بزاف كي ندير نستافد وشكون اللي غادي ديكلاريني وكي ندير نتوصل بهذا الشيء ديالي، هما غادي يكون ان شاء الله هذا حل لكل تساؤلاتهم. السؤال كيفاش غيوصلوا عندي الفلوس انايا وما ديكلاريت ما درت والو؟ واخا الجواب على هذا السؤال هو انك انت ما كدير والو، المشغل ديالك اللي كيديكلاريك، وكي غادي يدير يديكلاريك هذا المشغل ديالك. هذا المشغل ديال كل اداره مسجله في لاسينيسيس، يعني مديكلاريه بلاسينيسيس للناس. كتمشي للموقع دامانكوم، عندك كود وعندك المود باس. بالنسبه للمشغل انا كنهضر مع المشغل دابا، هذا المشغل جميع الناس اللي مسجلين عنده في شهر جوج ومديكلاريهم عنده الحق انهم يستافدوا من هاد 1000 درهم في هذا الشهر، وفي 2000 درهم في الشهور في الاشهر الماجيه. كيفاش غادي يوصلك واحد الايميل؟ انت ملي كتسجل في الموقع انت ضمانكم كيوصلك واحد الايميل كيوريك التعليمات كي غادي دير باش ان الاجراء ديالك يستافدوا. غير كتدخل الكود والمود باس ديالك اللي هو نفس الكود والمود باس اللي عندك في لاسينيسيس تاع ضمانكم، كتدخلوا عن طريق البوابه covid-19.cnss.ma. كتبان لك السميه ديالك والمود باس، اللوغين والمود باس ديالك هو نفسه نتاع ضمانكم كتدخلوا. من بعد كتبان لك واحد التصريح بالاجراء اللي توقفوا جزئيا او كليا عن العمل، يعني خصهم يكونوا مديكلارين في شهر جوج. وكنصرح لكم بهذا العدد، مثلا 5 ولا 6 ولا هادشي اللي عندك انت كما بغات تكون الشركه، وكي قلنا قبيله كما بغات تكون الشركه، وكتصرح لهم بان هاد الناس وقفناهم على الامل جزئيا لمده هذا الحجر الصحي، واحتفظت بهاد الناس الاخرين اللي يعني كنخلصهم من هاد الشركه عندي. صريح ما كيصرح بدوك الناس الاجراء ديالو اللي كاينين اللي خصهم يستافدوا، كيمشي لبوابه اخرى في نفس البوابه نتاع covid-19.cnss.ma باش يصرح بالتصريح بالشرف بانه هاد المعلومات اللي كيقول راهم صحيحه، ما فيها لا زياده ولا نقصان. هاد التصريح بالشرف كيدون فيه تصريح بالشرف على البوابه، يعني ما غادي يمشي حتى في شي بلاصه، غادي يجلس غير تما حتى هو، ما غادي يمشي لا لاسينيسيس لا والو. ما يفيد ان التوقف الكلي او الجزئي لانشطته هو ناتج عن تفشي جائحه كوفيد 19 اي كورونا. من هم الاجراء اللي غيستافدوا من التعويض وكيفاش غيتوصلوا بالفلوس ديالهم؟ بالنسبه لهذا الجواب نتاع هذا الاشخاص اللي هما الاجراء اللي غادي يستافدوا، هما الاجراء اللي ديكلاراهم المشغل ديالهم في شهر جوج بلا سينيسيس ديالهم، يعني خصهم يكونوا مديكلاريين في شهر جوج. الا ما كانوش مديكلاريين في شهر جوج ما كيبانوش عنده في الموقع اللي غادي يصرح بهم. من بعد غادي نشوفوا هادشي ما غاديش يبانوا عنده، كيفاش غادي ما يبانش عنده وكيفاش غيتوصلوا بالفلوس ديالهم. اون فوا كيصرح بهم المشغل ديالهم بانهم هاد الناس هما اللي راهم عندي توقفوا عن العمل، يعني خصهم يتوقفوا بصفه اما نهائيه او بصفه جزئيه. يعني مثلا انا عندي شركات كما بغات تكون الشركه ولا حتى المقاوله كما بغات تكون خدماتيه او صناعيه او تجاريه او حرفيه، يعني لا كان مول القهوه عنده لاسينيسيس ومديكلاريك في لاسينيسيس في شهر جوج غادي تستافد من هذا. يعني ماشي تقول انا خدام غير هنايا واش نستافد لما نستافدش، يعني غير اون فوا يكون مقيدك في لاسينيسيس ومديكلاري هو مديكلاريك في شهر جوج يكفي انك غادي تستافد ان شاء الله بهذا التعويضات. ونقصت الخدامه ديالي وخليت احتفظ بشي خدامه اخرين.
وكلهم خصو يكونوا هاد الخدامه كاملين اللي نقصتهم جزئيا او كليا، خصهم يكونوا مديكلاريين في لاسينيسيس لشهر جوج. صافي، عرفنا دابا الاشخاص اللي غيستافدوا منهم. يعني خصهم يكونوا خدامين بشي شركه، وديك الشركه توقفات على هذا السبب نتاع كوفيد 19 كورونا، وهاد الناس خصهم يكونوا المشغل ديالهم ديكلاراهم في شهر جوج. صافي، هاد الفلوس ديالهم، هاد 1000 درهم بالنسبه لشهر 3 و2000 درهم بالنسبه لشهر 4 و5 و6. هاد الديكلاراسيون اللي ديكلاريوك الفلوس في التعويض الضمان الاجتماعي كيصيفطوا لكم بالنسبه للابلا، كيصيفطوا اللي عندهم الابلا كيصيفطوا لهم الكونت ديالو في البنك، واللي ما عندهمش الكونت في البنك ديالو يعني الريب عطاوه بالنسبه للاسينيسيس. هادو كيجيهم واحد كيجيهم الايميل، حيت راه كل واحد راه خصو يكون مقيد في ضمانكم، يعني كيكون مقيد في كلاسينيسيس. سدد فيه ضروري العنوان، داك العنوان هو فين كيجيك واحد الشيك، هو اللي كتمشي للبنكات اللي كتعامل مع لاسينيسيس وكتصرف الشيك ديالك. بالنسبه لمده الصلاحيه نتاع الملفات الصحيه اللي كتكون هي 60 يوم اللي عطيها لاسينيسيس. هاد 60 يوم ما كتبقاش خدامه بالنسبه لهاد الوباء. يعني هاد 60 يوم ما غاديش تقول مثلا انا عندي بقات لي يومين، بقات لي 3 ايام. منين توضع الحجر الصحي تما عاد كتبدا 60 يوم ديالها. يعني مثلا جيتي انت في النهار الاول كتبدا سال الحجر الصحي، مثلا 20 في الشهر سال الحجر الصحي، كتنقصها من دوك الايامات ديالك. مثلا نفترض نشرحها لكم. مثلا انا عندي بقات لي 15 يوم باش تسالي 60 يوم باش نحط الاوراق ديالي في لاسينيسيس. ديك 15 يوم ما غادي تحسب حتى يسالي الحجر الصحي. يعني هما غادي باش يدرسوا لك، باش غادي يدرسوا الملف، غير شد الملف عندك. هاد الوقيته اللي راحوا جالسين في داركم ودا الحجر الصحي نتاع هاد الفيروس، هاد الوباء، الله يدوزوا علينا بخير، ما غادي يبدا الحساب عاوتاني من جديد. يعني دوك الايامات اللي ناقصينك غادي يبدا من عندهم تمايا. كانت خاصك 25 يوم باش تسالي 60 يوم، غادي يحسبوا على 25 يوم اللي باقي عليك منين تسالي الحجر الصحي. صافي، فهمنا هذه شهاده تحمل او بريزون شارج. هذيك راه لغاوها في جميع لي كلينيك، يعني تلغات. قبل ما كتمشي للسبيطار ولا شي حاجه خاصك تجيب المراق ديالك وداك الشيء، هذيك الشيء راه تلغات. يعني تلغات لحد الان حتى يترفع الحج، ومن تما عاد كتجيب الوراق ديالك وكيدرسوا ولا سينيسيس الوراق ويصيفطوا لاصحاب الكلينيكات الفلوس ديالهم. كل شهر، يعني كل شهر غادي يبقى يصرح بيك المصرح ديالك، يعني هو المشغل، غادي يصرح ليك كما جاتك في الشهر الاولاني هكا. يعني الشهر الثاني عاوتاني غادي تجيك نفس الشيء، غادي يصرح بهم. يعني علاش كيديروا كل شهر؟ يعني مثلا انا كانت الشركه ديالي صرحت في الاول غير 5، من بعد عاوتاني نقص الخدمه صرحت 2. يعني ماشي نفس هما اللي غادي نديكلاري. يعني كان نقدر نزيد ونقدر نعاود نرجع عاوتاني شي خدامه نقول لهم هذه ما بقيش كان داكشي. علاش خصك كل شهر كيتعاود يتصرح من جديد. المده اللي غادي يصرح بها المشغل هاد الاجراء هي بين 15 3 2020 حتى ل 30 6 2020، وغادي يتوصلوا في اخر كل شهر بالتعويضات ديالهم ان شاء الله. أصدر الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي بلاغا يوضح كيفية الاستفادة من التعويض عن التوقف المؤقت الناتج عن جائحة كورونا. ويمكن للأجراء في القطاع الخاص المسجلين في صندوق أن يستفيدوا من تعويض شهري قدره 2000 درهم. وبالنسبة لشهر مارس الجاري سيصرف تعويض قدره 1000 درهم خاص بالفترة الممتدة من 15 مارس إلى 30 مايو، و2000 درهم بالنسبة لشهور أبريل ماي ويونيو من سنة 2020. وذكر البلاغ أن هذا التعويض يهم الأجراء الذين توقفوا مؤقتا عن العمل والمصرح بهم لدى الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي برسم شهر فبراير 2020 من طرف المقاولات التي تواجه صعوبات جراء هذه الأزمة. وسيحتفظ هؤلاء الأجراء خلال فترة نفسها بالحق في الاستفادة من التعويضات العائلية والتأمين الإجباري عن المرض حسب المقتضيات الجاري بها العمل. ومن أجل الاستفادة من تدابير سالفة الذكر ليس ضروريا تنقل المشغل أو الأجير إلى وكالة الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، فالصندوق يضع رهن الإشارات المشغلين المعنيين بالبوابة الإلكترونية اللي هي covid-19.cnss.ma انطلاقا من مساء يوم الثلاثاء 24 مارس 2020. وللاستفادة من هذا الإجراء يتعين على المشغل المعني استعمال البوابة سالفة الذكر وتتبع المراحل التالية.
اولا الولوج للبوابه، يعني ضروري تدخل البوابه، هي ادخال رابط كوفيد 19 نقطه سينيسيس نقطه موا على مستوى المتصفح، يعني كما كان شي نافيغاتور كما بغيت. اذا كان المشغل منخرط بضمانكم فان البوابه تطلب منه ادخال اسم المستخدم وكلمه المرور المتعلقين بضمانكم. إذا كان المشغل غير منخرط بضمانكم فالبوابة ستساعد على فتح حساب وسيتوصل عبر البريد الإلكتروني باسم المستخدم وكلمة السر. ثانيا، إدخال المعلومات المتعلقة بالأجراء المتوقفين مؤقتا عن العمل. بعد مرحلة الولوج تقدم البوابة للمشغل لائحة الأجراء المصفح بهم برسم في شهر فبراير 2020. يجب على المشغل اختيار الأجراء المتوقفين مؤقتا عن العمل انطلاقا من اللائحة المقترحة. يتعين على المشغل تدوين تصريح بالشرف على البوابة يفيد بأن التوقف الكلي أو الجزئي للأنشطة هو ناتج عن تفشي جائحة كوفيد 19. سوف يتوصل الأجراء المعنيون بالتوقف المؤقت بالتعويض الجزئي في نهاية كل شهر طيلة فترة الأزمة، كما سيحتفظون بالحق في الاستفادة من التعويضات العائلية وتعويضات التأمين الإجباري عن المرض طيلة الفترة نفسها. وتجدر الإشارة إلى أن كل تصريح زائف يعرض صاحبه للعقوبات المنصوص عليها في القوانين الجارية بها العمل. وأوضح البلاغ أن هذا التعويض الذي يتم تحمله من طرف الصندوق الخاص بتدبير جائحة كوفيد 19 يلغي طيلة فترة الأزمة ويحل محل التعويض عن فقدان الشغل الذي يخوله نظام الضمان الاجتماعي، وذلك لا حاجة إلى وضع استمارة لطلب الاستفادة من التعويض عن فقدان الشغل من طرف المشغلين أو الأجراء. هذا الشيء راه شرحته أنا بالدارجة في الأول، غير باش الناس اللي يقولوا لك منين جبت هذا الشيء ولا شي حاجة، هو بلاغ صادر عن الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. كنتمنى لكم انكم تبارطاجيو جميعا هذا الفيديو باش ان الناس اللي كتسول بزاف كي ندير نستافد وشكون اللي غادي ديكلاريني وكي ندير نتوصل بهذا الشيء ديالي، هما غادي يكون ان شاء الله هذا حل لكل تساؤلاتهم.